الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، ايها الاحبه، حياكم الله هذه الليله في درسنا هذا حول حديث جابر الذي رواه الإمام مسلم رحمه الله تعالى، حديث جابر رضي الله عنه في صفة حجة النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث أولاه العلماء اهتماما كثيرا وشرحوه، ولا تمر سنة إلا وأهل العلم يشرحونه في مساجدهم وعلى طلابهم وعلى الناس جميعا. فلذلك نحن لنا اهتمام، يجب أن يكون لنا اهتمام خاص بحديث جابر رضي الله عنه، فهو أوسع حديث وأشمله. وقد جمع هذا الحديث ابن المنذر وغيره، وحرص عليه المتقدمون والمتأخرون. يقول: حدثنا أبو بكر. قبل ما أبدأ، ترى النقاشات ستطول نقاشات طويلة جدا ومسائل بس بين العمودين، ما أستطيع التفت يمنى ويسرى، فلذلك سيكون النقاش مع الذين أمامي فقط. من أراد أن ينتقل إلى الأمام هنا فيكون معنا في النقاش. الحديث طويل وسنجزئه بحسب المذكرة، سنجزئ هذا الحديث. قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق ابن إبراهيم. طبعا الإمام مسلم ماذا يقول؟ حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن حاتم. قال أبو بكر الصديق يعني 40 ابن أبي شيبة. أحسنت، أبو بكر ابن أبي شيبة. قال: حدثنا حاتم بن إسماعيل اللدني عن جعفر بن محمد عن أبيه قال: دخلنا على جابر بن عبد الله. طيب، نرجع إلى الحديث مرة أخرى. قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. أبو بكر بن أبي شيبة هو عبد الله بن محمد بن أبي شيبة، هذا صاحب المصنف بن أبي شيبة. هذا أبو بكر ابن أبي شيبة الواسطي الكوفي وثقة حافظ. قال: حدثنا إسحاق ابن إبراهيم هو الحنظلي ابن راهويه، وبعضهم يقول ابن راهويه، فهو إسحاق بن إبراهيم الحنظلي. والإمام إسحاق هو شيخ الإمام مسلم وشيخ للبخاري، وهو قرين وزميل الإمام أحمد، وقد جمعت فتاواه ومسائله مع الإمام أحمد في كتاب، وهو مسائل أحمد وإسحاق الكوسج. قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا، أي الاثنان، عن حاتم هو حاتم ابن إسماعيل المدني من أهل المدينة، ثم الكوفي، فهو من أهل الكوفة. فرجع فقال: قال أبو بكر. ماذا صنع الإمام مسلم؟ حكى أن الحديث قد رواه له اثنان عن حاتم بن إسماعيل المدني، اثنان، أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم بن راهويه. لكن الرواية التي سيسردها الإمام مسلم هي رواية أبي بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر بن أبي شيبة. ويبقى أن رواية إسحاق بن راهويه هذه إما أنها تكون بالمعنى أو تختلف مع رواية أبي بكر في شيء. قد يقول قائل: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم عن حاتم، فيظن أنهم عنعنوا الحديث. لا يعني رجع الإمام مسلم فقال: قال أبو بكر حدثنا حاتم. فعرفنا أن الإمام مسلم أراد أن يبين فقط في الجملة، ثم الآن بدأ في التفصيل. قال: حدثنا حاتم بن إسماعيل المدني، هذا إمام ثقة حافظ،
وبعضهم قال صدوق. عن جعفر بن محمد. جعفر هذا هو جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب، فجده هو من؟ علي بن الحسين زين العابدين، وأبو جده الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه، ابن بنت النبي صلى الله عليه وسلم، وجده البعيد علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه، فهو جعفر الصادق، جعفر بن محمد الصادق. عن أبيه محمد بن علي الباقر. محمد بن علي هو محمد الباقر، يعني جعفر بن الصادق عن محمد الباقر عن علي زين العابدين عن الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه الجميع. قال: دخلنا على جابر بن عبد الله، فأتى محمد بن علي الباقر يروي الحديث، فدل على أن محمد بن علي بن الحسين أنه تابعي من التابعين، حيث أنه روى لنا أنه دخل على جابر بن عبد الله ولا زال شابا صغيرا، قال: وأنا يومئذ غلام ايش؟ شاب. وهذا دليل على أن التحمل عندنا صيغتان، صيغة التحمل وصيغة الأداء. فهو عند التحمل كان ماذا؟ صغيرا، وعند الأداء كان ماذا؟ كبيرا. والمعتبر هو الأداء وليس التحمل. التحمل أن يسمع الحديث وهو صغير لكنه لا يرويه إلا وهو كبير، فإذا رواه سمينا هذا صيغة الأداء. صيغة التحمل عندما سمع الحديث أو رأى جابر بن عبد الله ورواه. قال: فسأل عن القوم. وهذه عادة طيبة، إذا زارك بعض طلبة العلم وجلس معك فتعرف عليهم أولا: من معي؟ فلان بن فلان، فلان بن فلان، فلان بن فلان، حتى انتهى إلى محمد بن علي ابن الحسين محمد الباقر، وكان غلاما شابا. قال: فقلت: أنا محمد بن علي بن الحسين. فدعاه ثم وضع يده على رأسه، فهو بيده إلى رأسه، فنزع زري الأعلى ثم نزع الزري الأسفل ثم وضع كفه بين ثدييه. قال العلماء: وهذا من المؤانسة. كان يريد، لماذا؟ لأن جابر بن عبد الله كان رجلا كبيرا أعمى قد عمي، فهو لا يبصر. قال: ثم وضع كفه بين ثدييه وأنا يومئذ غلام شاب. كان أراد أن يطمئنه ويهدئه. وذهب بعضهم إلى أن هذا نوع من أنواع التبرك بالصالحين، والمسألة فيها خلاف، لا أريد أن أناقشها. وأنا يومئذ غلام شاب. فقال: مرحبا بك يا ابن أخي. فرح به لأن جده محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. سل عما شئت. فسألته، وهنا لما آنسه وارتاح له بدأ هذا الغلام الشاب يسأل عن دينه، يسأل عن العلم، يتعلم على جابر بن عبد الله رضي الله عنه وارضاه. قال: فسألته وهو أعمى، فهو كبير في السن وهو أعمى. وكأنه والله أعلم سأله بعض الأسئلة. قال: وحضر وقت الصلاة، فقام في نساجة ملتحفا بها. قال: فقام في نساجة ملتحفا بها. ايش معنى نساجة؟ ايوه انت شيء ايش؟ منسوج، يعني اقرب. كلامه صحيح بس يحتاج الى اضافه. نعم. قالوا النساجة هذا يشبه لباس المغاربة لما يلبسون هذا اللباس وكله رأس. هذا اللباس المغاربة قريب منه، يشبه الطيلسان. فقام في نساجة ملتحفا بها. الالتحاف هنا يا شيخ محمد،
يشدها على بطنه، يشد هذا النساجة أو هذا الشيء المنسوج أو اللباس يشده على بطنه ويرفعه على أكتافه. قال كلما وضعها على منكبه رجع طرفها إليه من صغرها، ما يستطيع أن يربطها على رقبته هنا أو من خلف من رقبته لأجل أن تغطي عورته، فتكون إزارا له، لكن إزار له ربطة من فوق من هنا أو من الخلف. فصغرت أن تربط على كتفيه أو على منكبه، ورداؤه إلى جنبه على المشجب. وش المشجب يا مشايخ؟ أيوه، الشيء اللي يتعلق عليه سواء كان مسمار أو حبل يعلق عليه رداءه. طيب كان يمكن أن يلبس الرداء، كان يمكنه أن يلبس الرداء، خاصة وأن المذهب الحنابلة أن الإنسان إذا صلى وكتفاه مكشوفان فصلاته ماذا؟ باطلة، لأنه لم يستر عورته، والواجب عليه أن يستر عورته. لكن مذهب الجمهور يرون أن تغطية المنكبين ليست واجبة، وليس من باب ستر العورة، من باب الزينة، ولذلك قالوا ماذا؟ لا تبطل صلاته. فنستنبط من هذا الكلام قوة مذهب الجمهور، خاصة وأنه قد عمل بها الصحابة، والنبي صلى الله عليه وسلم قد قال لجابر إذا باطنة، فلذلك تركه لأجل أن يراه كما قال في الحديث ليراه الأحمق منكم، ليراني الأحمق منكم أو مثلك. قال فصلى بنا. انظر معي، لو كان في صلاته أي نوع شك ما كان إماما، فدل على أنه مؤمن بأن كشف الكتفين في الصلاة لا بأس به، وكما قلت لكم هذا مذهب الجمهور. فصلى بنا، فقلت أي بعد الصلاة أخبرني عن حجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان والله أعلم أن التابعين علموا أن أحفظ الناس لحجة النبي صلى الله عليه وسلم من؟ جابر بن عبد الله. فأتوا ليسألوه فعقد بيده 9، أظن أن 9 هكذا، 9 بهذا الشكل. درستها واجتهدت في فهمها، قد أكون مخطئا وقد أكون مصيبا بهذا الشكل. هذه معنى 9. فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم مكث 9 سنين لم يحج، مكث 9 سنين لم يحج، وحج في السنة ليش؟ 10، ثم أذن في الناس في 10. النبي صلى الله عليه وسلم لم يحج من السنة الأولى إلى السنة 7، لأن مكة كانت بيد من؟ بيد المشركين، فلا يستطيع الحج، والحرب بينه وبين المشركين دائرة. فلما جاءت السنة 8 فتحت مكة، فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة، فتحها في رمضان. طيب إذن يحج السنة 8، لم يحج، وأمر على الحج عتاب بن أسيد أمير مكة، فحج بهم عتاب. لماذا لم يحج في السنة 8؟ لأن أصلا لم يؤمر النبي صلى الله عليه وسلم بالحج إلا في السنة 9. كان الحج قبل تلك السنة، السنة 9، كان ماذا؟ كان سنة، مشروع، كان مشروعا. أما أنه واجب لم يجب إلا في السنة 9 بدلالة آية آل عمران: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. فما وجب الحج إلا في السنة 9. فلذلك نقول ما حج النبي صلى الله عليه وسلم لأنها لم تجب بعد. فلما كانت السنة 9 كان يمكن أن يحج وما حج،
لأن بعض مظاهر الشرك والبدعة موجودة فين؟ في مكة في الحج. بعض مظاهر ليش؟ الشرك والبدعة كانت في مكة، فما حج صلى الله عليه وسلم تلك السنة، وبعث بأبي بكر ليحج بالناس، وأتبعه بعلي بن أبي طالب رضي الله عنه لأجل أن يعلن في الناس لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان، فأذنوا في الناس أنه لا يحج بعد هذا العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. فلما تطهرت مكة وصفت وجاء وقت حجته صلى الله عليه وسلم حج تلك الحجة، وكأني بالناس في جزيرة العرب من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها ينتظرون هذه اللحظة لأجل أن يذهبوا فيحجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. ولماذا يحجون مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما كان يمكن أن يؤخرون السنة 11 12 13. لماذا فرحوا بحجته؟ ليتعلموا عليه وليأتسوا به ويقتدوا به. وفي هذا فائدة سجلوا، شوفكم طلعوا فيه، يعجبكم شكلي سجلوا الفائدة. وهنا فائدة، وهي أن من حج فابحث عن طالب علم لتحج معه أو رجل من أهل العلم لتتعلم عليه المناسك. وهم ما حجوا فقط مع طالب علم، حجوا مع محمد صلى الله عليه وسلم خير البشرية وخير البرية. كلهم أتوا إلى مكة إلى المدينة لأجل أن ينطلقوا معه ويتابعوه في حجه لحظة بلحظة. وعددهم قيل 114,000 وقيل أكثر، وصل بعضهم قال إلى 120,000 أو 130,000. قال فقدم المدينة بشر كثير، ثم أذن في الناس في العاشرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حاج. إذن سيقبل الناس من كل حدب وصوب إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم لينطلقوا معه من المدينة فيعملون حملة، وهذا يدل على جواز الحملات والترتيب لها. فأتوا ونظموا حملة واحدة مع محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة. قال كلهم يلتمسوا، انظر إلى المقصد الشرعي، يلتمس أن يأتم برسول الله صلى الله عليه وسلم ويعمل مثل عمله. وهذه فيها فائدة. إذا كنت تحج الحجة الأولى حجة الإسلام فاحرص على أن تكون مع طالب علم تأتسي به وتقتدي، أهم من أي حجة بعد ذلك، لأنها حجة الإسلام. والعجيب كلنا نعرف هذا، أن الحجة الإسلام دائما مليئة بالأخطاء، ولا تتحسن حججنا إلا في الحجة الرابعة والخامسة، صح ولا لا؟ هذا واقع. لذلك ابحث عن أهل العلم وحج معهم بالحجة الإسلام. ولك أن تتخيل أقبلوا من أنحاء جزيرة العرب كلهم على المدينة، ما قالوا والله بنقابله في مكة، لا، على المدينة على طول. إذن فيها معاناة وفيها تكاليف مادية وفيها جهد عليهم وعلى إبلهم وخيلهم. قال حتى أتينا فخرجنا معه، أي خرجوا من المدينة إلى ذي الحليفة. وذي الحليفة في الزمن السابق خارج المدينة، أما الآن فقد دخلت داخل المدينة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. قال حتى أتينا ذا الحليفة. وفي هذا الميقات النبي صلى الله عليه وسلم وصله قبل العصر وبقي فيه ونام تلك الليلة، وهذه سنة مندثرة. عادة النبي صلى الله عليه وسلم، نحن نريد أن نأتي بالسنة بالضبط. الرخص والأشياء الأخرى هذا باب آخر، ما هو باب درسنا الليلة. درسنا الليلة تطبيق السنة بالضبط. عندك رخصة، عندك ظروف معينة، ليس درسنا، اتركونا من هذه الرخص، دعونا في السنة أن تأتي مثلا تصل إلى الميقات قبل الظهر بعد الظهر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أنس صلى الظهر في المدينة 4 وفي ذي الحليفة 2. خلاص ذي الحليفة خارج المدينة في عهده صلى الله عليه وسلم.
قال حتى أتينا ذي الحليفة، أتوه قبل العصر، فصلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم العصر والمغرب والعشاء، خلاص الآن مسافر. وبات تلك الليلة وطاف على نسائه في تلك الليلة، ثم أصبح فصلى الصبح، ثم انتظر حتى صلى الظهر. طبعا فيها خلاف بين العلماء هل صلى الصبح ولا الظهر وأحرم. فلما صلى الظهر صلى الله عليه وسلم أهل بالحج. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عمر بن الخطاب الذي في صحيح البخاري: أتاني جبريل الليلة فقال: صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. ولذلك الصحيح أن حجة النبي صلى الله عليه وسلم إفراد ولا قران ولا تمتع؟ قران. ليش؟ بعض الصحابة قال تمتع النبي صلى الله عليه وسلم، العمر في الصحيحين، تمتع النبي صلى الله عليه وسلم في حجته. وبعضهم كعائشة قال أفرد النبي صلى الله عليه وسلم بالحج. وبعضهم قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قرن بين العمرة ولا بين العمرة والحج، قرن العمرة فأدخل العمرة على الحج. هنا خلاف بينهم وكلها في الصحيحين وفي غيرها. طيب كيف نحل هذه المعضلة؟ ما حجة النبي صلى الله عليه وسلم؟ حجة النبي صلى الله عليه وسلم على أي نوع من أنواع الإنساك؟ المرجع فيها النبي صلى الله عليه وسلم. الصحابة فهموا هكذا. أما النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أتاني الليلة جبريل فقال: صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. فهو الذي أخبرنا بحجته، فكانت حجته حجة القران. واضح الآن لماذا كانت القران؟ وقد أفاض ابن القيم في إيراد الأدلة على إثبات أن النبي صلى الله عليه وسلم حج قارنا، وأطال في إيراد الأدلة يمكن مراجعتها في زاد المعاد. طيب، ركعتي صلاة الركعتين، أن الإنسان قال: صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. فهل هذه الركعتين ركعتين وضوء، ركعتين هكذا، أي ركعتين؟ النبي صلى الله عليه وسلم جعلها بعد فريضة، لأن إذا وصلت الميقات وقت فريضة فصلي الفريضة وأحرم بدون أن تصلي ركعتين الإحرام. لكن لو جيت مثلا بعد الساعة 10 من الليل، الساعة 11 في الليل، هنا ليس وقت صلاة، فهل تصلي ركعتين الإحرام؟ نعم، جماهير العلماء، عامة العلماء المسلمين على أن الإحرام له ركعتان. والدليل عليها ولا أصرح من هذا الدليل حديث عمر بن الخطاب في الصحيح البخاري: صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. فربط جبريل عليه السلام والنبي صلى الله عليه وسلم بين الصلاة والركعتين والإحرام. صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة، فربط النبي صلى الله عليه وسلم بينهم. فلو قال قائل: لا، هذه ليست ركعتين إحرام، نقول: فلماذا ربط بينها؟ ما سبب الربط إن لم تكن ركعتين إحرام؟ وخاصة عليها المذاهب، عامة المذاهب الأربعة وغيرها. فهذا هو القول الراجح. قوله: صلي في هذا الوادي المبارك ويقول عمرة في حجة، يقاس عليها اللي هو ذو الحليفة، وادي مبارك، يقاس عليها بقية المواقيت، وهي الجحفة ويلملم وذات عرق وقرن المنازل. هذه الأربع هي أودية مباركة، كما أن ذو الحليفة وادي مبارك، فتأخذ نفس الأحكام، أحكام ذو الحليفة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قرن بينها وجعلها مواقيت للحج والعمرة، فكذلك البركة. وبناء عليه إذا أنت جاي من مكة ورايح للطائف ومريت بميقات السيل الكبير، صلي فيه ركعتين وامشي. وانت جاي مريت الطائف، مريت السيل الكبير أو يلملم وانت رايح جدة، مر صلي في الميقات يلملم واذهب إلى جدة. وانت خارج مكة وجدة ومريته، صلي فيه ركعتين، لأن وادي مبارك. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل هذا، كان إذا خرج فمر بذي الحليفة حتى لو خرج الجهاد يصلي في ركعتين، وإذا رجع إلى المدينة يصلي في ركعتين. قال: فولدت أسماء بنت عميس محمد بن أبي بكر
أسماء بنت عميس زوجة من؟ أبي بكر الصديق. جعفر؟ محمد بن أبي بكر، كيف تقول جعفر؟ لا، أنا الحين أتكلم أمامك في الحديث، فهمت؟ هنا أمامكم في الحديث، من هو زوجها؟ أبو بكر الصديق. وسبحان الله ولدت به في الميقات، وهذا يدل على جانب تربوي. من يذكر لنا؟ أيوة أنت. مع أنها قد اقتربت ولادتها، وقد تكون وهي في المدينة في الطلق، ومع ذلك لأجل أن تأتسي بالنبي صلى الله عليه وسلم خرجت للحج. انظر معي، بدلالة أنها ما أمداها تصل إلى ذي الحليفة حتى ولدت بمحمد بن أبي بكر. فهذا يدل على حرص الصحابة على الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، حتى أن هذه المرأة ضعيفة وحملها كبير وقد اقتربت ساعة ولادتها، ومع ذلك خرجت لتدرك الحج مع النبي صلى الله عليه وسلم. فولدت محمد بن أبي بكر في ذو الحليفة. هنا لك أن تتخيل هذه المرأة أسماء بنت عميس رضي الله عنها وارضاها ماذا ستسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنه؟ لم تسأله أنا تعبانة، أتعبني الطلق، الولادة تعبت منها، يا الله خرج الولد، بعدين قطعنا سره، لفينا الولد مسكين يحتاج رضاعة. لا ولا شيء، أريد أن أحج معك، كيف أصنع؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم اغتسلي واستثفري بثوب وأحرمي. سؤال: لماذا تغتسل؟ إن قال قائل تغتسل لأجل نفاسها، طيب هي ما طهرت من النفاس، فدل على أن الغسل للإحرام سنة، صح ولا لا؟ بدلالة أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها وهي نفاس الدم، بس مجرد أن تنتهي من اغتسالها وتلبس ملابسها وتحرم الدم سينزل. النفاس تستمر 40 يوم أو أدنى من ذلك. ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تتحفظ الاستثفار، استثفري بمعنى تعصبي، شدي على جسدك شيئا، تحفظي إلى آخره. وأحرمي، أعلني الحج. فائدة، قال أحرمي فقولي محلي حيث حبستني. حصل؟ لا. أليست في حاجة إلى أن يقول لها النبي صلى الله عليه وسلم اشترطي؟ في حاجة ولا ما حاجة؟ هذاك ما قال لها. فهمتوا معي؟ فما يفعل، طبعا المسألة خلافية بين العلماء، لحجي واشترطي فقولي محلي حيث حبستني. الخلاف بين العلماء دائر وموجود، لكن لا يستخدمه إنسان إلا إذا شعر من داخله بأن حابسا سيحبسه من مرض أو عدو ونحوه. في عدو إذا يمكن يمنعني فأشترط، فيه مرض يمكن أن يمنعني هذا المرض من أن أحج فأشترط. لكن لو أن إنسان مثل حالتي بخير مبسوط معافى في نعمة الله عز وجل وقال لبيك حجا فإن حبسني حابس محل حتى حبستني، لا قيمة له. طبعا الحنابلة يرون أنها جائز، لكن أذكر لكم الراجع عندي والله أعلم أنه لا قيمة لهذا. لماذا؟ لأنه لا يوجد حابس أصلا، ثم قد حج مع النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 100,000 وما قال لأحدهم افعل هذا، إنما فعله مع بضباعة بنت الزبير. بضباعة بنت الزبير فقط قالت ما أجدني إلا شاكيا، قال حجي واشترطي وقولي محلي حيث حبستني، حبسني حابس في محلي حيث حبستني. فإذا وجد السبب الوجيه قبل الإحرام فيجوز الإنسان أن يقوله، وإلا فلا. هذه بعض الفوائد حول هذا الحديث. أحد له سؤال؟ فائدة؟ طيب.
قال فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد صلاة الفجر عند الإمام النووي، صلاة الظهر عند ابن القيم، كان قبيل، حتى إذا استوت به ناقته على البيداء. أيوة. كيف طريقة الإحرام؟ يغتسل الإنسان، أنت في الميقات تغتسل، بعد ما، وطريقة الغسل كالتالي: تتوضأ وضوء الصلاة، تستنجي، تغسل وجهك ويديك، تمسح رأسك وتغسل رجليك، ثم بعد ذلك تأخذ ماء فتروي به أصول شعرك، حتى إذا ظننت أنك أرويته بعد ذلك تفيض الماء على جانبك الأيمن ثم الوسط ثم جانبك الأيسر. هذه طريقة الغسل. إذا اغتسلت بعد ذلك تلبس إحرامك. طيب أنا في دورة المياه أنوي؟ لا. بعدها تخرج وتذهب إلى المسجد، مسجد الميقات، وتصلي فيه ركعتين الإحرام، وإن كانت أدركتك فريضة وتصلي الفريضة وتترك ركعتين الإحرام، وكان ركعتين الإحرام دخلت في الفريضة واكتفي بالفريضة عنها لفعل النبي صلى الله عليه وسلم. طيب بعد ما تصلي ركعتين الإحرام تعلن أو تدخل في النسك فتقول لبيك عمرة ولبيك حجا أو نحوه؟ لا. فهمتوا؟ سواء في العمرة المفردة أو في الحج لا تعلن، اسكت. بعد ذلك تركب السيارة. إلى الآن أنت ما قد حرمت، أنت لا زلت طبعا تتطيب بالطيب وخاصة المسك وتضعه في رأسك وفي إبطيك وفي بعض جسدك، لكن انتبه لا يقع على الملابس. بعد ذلك تركب سيارتك وتوجه السيارة إلى جهة القبلة وتقول: الآن وجهت جهة القبلة، انتبهوا: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، مرة أو مرتين أو ثلاث أو أكثر من ذلك إن أردت. لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم عدد، ولكن العادة هي 3 مرات، العادة الشرعية يعني بالنظر في النظائر. بعد ذلك تقول إن كنت معتمرا في أيام السنة تقول لبيك عمرة، وإن كنت مفردا تقول لبيك حجا، وإن كنت قارنا تقول لبيك عمرة في حجة أو عمرة وحجة. عرفتوا؟ وإن كنت متمتعا تقول لبيك عمرة. وضحت؟ ولا تضف فإن لبيك عمرة متمتعا بها للحج، فقط تقول لبيك عمرة وتسكت. تقول إيش؟ لبيك عمرة وتسكت. هذا في المتمتع. إذن هذه الأنساك الأربع: العمرة ولا أنواع الأنساك الثلاثة بالحج. وفيه نسك مطلق سأناقشه بعد ما نأتي بقصة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. خلاص، انطلق بسيارتك وابدأ في التلبية: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وتكثر من التلبية. والتلبية هي أساس التوحيد، ودعونا نعيش مع مسألة التوحيد من بداية الحج حتى ينتهي الحج، فمدار الحج على التوحيد. قال: نظرت إلى مد بصري، قال حتى إذا استوت ناقته على البيداء الصحراء، أي بعد أن تجاوز ميقات ذي الحليفة. ميقات ذي الحليفة لو رأيتموه بعد تأتي جبال ومناطق مستوية. قال: نظرت إلى مد بصري بين يديه أمامه من راكب وماشي، وعن يمينه مثل ذلك وعن يساره مثل ذلك 100,000، ومن خلفه مثل ذلك 100,000 أو 120,000 أو أكثر أو أقل. ماذا تتصور في هذه الأعداد الهائلة؟ وكلهم يقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم، القرآن ينزل عليه، هو يمتثله، وهم يتابعون النبي صلى الله عليه وسلم ويفعلون فعله. وهذا يعني أجلى صور الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، أجلى صورة هذا اليوم.
قال وأهل الناس بهذا الذي يهلون به، فمنهم من أهل بالحج ومنهم من أهل بالعمرة ومنهم من أهل بالحج والعمرة. قال فلم يرد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليهم شيئا منه، النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد عليهم شيئا منه، أي من إهلالهم، وسمح لهم من أراد أن يفرد بالحج، من أراد أن يفرد بالعمرة، من أراد أن يقرن. قال ولزم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي لم ينكر النبي صلى الله عليه وسلم عليهم، لأن بعضهم كان يقول لبيك إله الحق بعد ما بدأوا في التلبية، بعضهم يقول لبيك ذا المعارج، وبعضهم يقول لبيك إله الحق، ويأتون بألفاظ أخرى، فدل على أن التلبية لا يلزم فيها لفظ معين، لكن أفضل الألفاظ ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فهنا تردد هذا الذكر طوال الطريق. وإذا صعدت جبلا نزلت من شرف إلى نزلت وقفت لأجل أن تتغدى أو ترتاح أو تعبي بنزين أو نحوها، تأتي بالتلبية. واصبحنا مع النعمة التي نحن فيها نكسل عن هذا الأمر. كان الصحابة رضوان الله عليهم يصيحون بها في الصحراء حتى بحت بها أصواتهم، يرفعون أصواتهم بالتلبية: لبيك اللهم لبيك إلى آخره. فلذلك أيها الأحبة ارفع صوتك بالتلبية، حتى وأنت في سيارتك ارفع صوتك بالتلبية وأكثر من التلبية. والنساء يلبين، لأن المرأة تقول لا، المرأة تخفض صوتها في التلبية، صحيح أنها تخفض صوتها لكن تلبي، لا تسكت حتى تصل إلى مكة. ووجدنا في الناس ضعفا في مسألة التلبية. لما تصل إلى منى وتجد الناس في منى في المخيم الذي في منى في الحملة، ما تجد الناس يقولون لبيك اللهم لبيك، ولا يلبي في طرقات المخيم، لا ساكت ولا كلمة. إيش هذا الأدب الذي جاء عليهم؟ وتركوا هذه السنة العظيمة. ويوم 10 و11 و12 و13 ما تجد أحد إلا القليل الذي يكبر. لذلك أيها الأحبة إذا حج أحدكم املأوا المخيمات والحملات بالتلبية، وبعد رمي جمرة العقبة املأوها بالتكبير، كثروا تكبير، علموا الناس التكبير، اجعلوهم وارفعوا أصواتكم بها لعل الناس أن تقتدي بكم. قال ولزم رسول الله صلى الله عليه وسلم تلبيته، أي التلبية التي ذكرناها. قال جابر بن عبد الله: لسنا ننوي إلا الحج ولسنا نعرف العمرة. أيوة، الصحابة نوعان: نوع حجوا وقد ساقوا معهم الهدي، وهؤلاء قلة لا يتجاوزون 5، ونوع حجوا وسيشترون الهدي من مكة، وهؤلاء أيضا ستجدهم ليسوا بالكثرة، لكن كل حاج عليه هدي. فهنا الحجاج هم نووا الإفراد بالحج. قال لسنا ننوي إلا الحج، يعني إفراد، لسنا نعرف العمرة حتى إذا أتينا البيت معه، أي مع النبي صلى الله عليه وسلم. وهنا فائدة: حقيقة الحج يا أحبة سجلوها بالخط العريض شوية. مقصد الحج هو البيت، وأعظم أركان الحج هو طواف الإفاضة بالبيت، أعظم أركان الحج. والحج مداره على البيت، والدليل تابعوا معي. يقول الله تعالى: ولله على الناس حج عرفة، صح كذا؟ إيش قال؟ حج البيت. فدل على أن أهم نسك أو أهم شيء تعمله في مكة شو هو؟ حج البيت، لأن الحج للبيت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فالقرآن يقول حج البيت، والسنة تقول ماذا؟ من حج هذا البيت فالحج للبيت. طيب والباقي وسائل ومساعدات، حتى عرفة ومزدلفة ومنى كلها مساعدات ووسائل لأجل حج البيت.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة لا إله إلا الله رسول الله، إقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت. قال ماذا؟ حج إيش؟ البيت. فالعادة والحقيقة أن مدار الحج كله على البيت، والبيت أهم ما تعمله في حجك. ولذلك في شريعتنا أن بداية الحج بالبيت، ووسط الحج بالبيت، وآخر الحج بالبيت، فكأنها طرفان ووسط، وكلها مبنية على البيت. فأول ما تأتي على البيت على طول، أول شيء تعمله على البيت. وأنت تودع إيش؟ البيت. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نفرتم فليكن آخر عهدكم إيش؟ بالبيت. وأول ما أتى على البيت. وفي الوسط طاف الإفاضة يوم العيد في وسط. وأعظم نسك تعمله يوم العيد الطواف بالبيت، اللي طواف الإفاضة. بل الحج كله مقام على طواف الإفاضة. انتهينا. وخذ الثانية. كل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم طافوا القدوم، سواء كان عمرة للمتمتع أو ماذا، أو عمرة في حجة للقارن، كلهم. لأن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ترى بس نوعين بس: يا متمتع يا إيش؟ يا قارن. ما في مفرد واحد بس، صحابي واحد اللي أفرد، اللي يعرف يرفع يده. صحابي واحد فقط اللي أفرد. 120,000 كلهم يا متمتع يا قارن، ما في مفرد. شخص واحد أفرد، ولسبب هو ما فيه. عروة ابن مضرس الطائي. عروة بن مضرس الطائي هو الحاج الوحيد الذي حج مفردا. ليش؟ لأنه ما وصل إلى عرفة إلا في ليلة عرفة قبل أذان الفجر بساعة وساعتين، دوبه واصل. جاي من بلاد طيب، بلاد حائل، وعلى طول على عرفة. وصلوا في عرفة متى؟ وصلها الساعة 2 الساعة 3 قبل الفجر، ومشى على طول، بس قطع عرفة وعلى طول على مزدلفة، ولقي النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي صلاة الفجر، فصلى معه صلاة الفجر. فهذا يمديه يتمتع؟ لا، ما يمدي. فأتى على طول على عرفة. والذي منعه من طواف القدوم تأخره، وإلا فعادة الصحابة في حجة الوداع كلهم طافوا القدوم. ولذلك انتبه، وأنصحكم نصيحة لله: إذا حج أحدكم، اللي أمامي الآن، إذا حج أحدكم إنك تطوف 3 مرات. أعلمكم عن نفسي، حججت عدة حجج وكلها لازم أطوف 3 طوافات: طواف القدوم، طواف الإفاضة، طواف الوداع. في سنة من السنوات قبل حوالي 5 سنوات أو 6 حجيت وذهبت إلى منى وطفت الإفاضة وطفت الوداع. ألمها إلى الآن في نفسي. وش كان يمنعني أن أروح أطوف القدوم؟ كسل؟ يا أخي، أمامك خياران: أما تحج حجة وتعطيها حقها كامل، ولا اجلس في أبها. نصيحة لله. أما هذا العبث الذي نراه في الحج، يختصر يختصر يختصر، وآخر يومين يوم 12 يوكل يرمي الجمرات ويطوف الوداع قد خرج، وطواف الوداع إفاضة والباب. هذا عبث. مثل واحد يجي يصلي صلاة راكدة، صلاة طويلة، صلاة جميلة، واحد ينقل الصلاة ويخرج، كل الاثنين صلى هذا زي هذا؟ لا والله. فانتبهوا. نصيحة: لا تحج إلا وتطوف 3 مرات: طواف القدوم، طواف الإفاضة، طواف الوداع. انتبهوا، نصيحة لله. طيب. قال جابر: لسنا ننوي إلى الحج، لسنا نعرف العمرة حتى إذا أتينا البيت معه. الآن كيف طاف النبي صلى الله عليه وسلم طواف القدوم؟ استلم الركن. إذن أول شيء تفعله أن تستلم الركن. واستلام الركن عندك 3 حالات. الحالة الأولى أن تقبل الحجر الأسود. الحالة الثانية
أن تلمس الحجر بيدك أو بعصا وتقبل العصا. الحالة الثالثة أن تشير إلى الحجر. كم حالة؟ 3 حالات. هل فيها أفضل؟ الذي يرتاح له كلها سواء، خاصة في هذا الزمن عندما تريد أن تقبل الحجر ستؤذي المسلمين ويؤذونك، فالأفضل لك أشر وامش. وطريقة الإشارة، مثلا تخيلوا معي أنا ماشي على اليسار وهنا الكعبة، هنا الحجر الأسود، على طول تلف تستقبله بوجهك وتقول بسم الله الله أكبر. هذا الشوط الأول. الشوط الثاني إلى آخر الشوط السابع تقول الله أكبر. واضح؟ كم مرة؟ مرة واحدة. بعض الناس يقول كذا الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا، الصواب تستقبله بجسدك كله وبوجهك وصدرك وتقول الله أكبر. فإذا طفت 7 الأشواط فنهاية الشوط السابع تقول الله أكبر. فهمتوا؟ في بداية كل شوط وفي نهاية الشوط السابع. كم مرة قلتها؟ 8 مرات. كم قلتها؟ 8 مرات. وهذا هو القول الصحيح لحديث ابن عباس أنه قال كلما أتى أي النبي صلى الله عليه وسلم الركن استلمه، فدل على أنه في كل مرور على الركن حتى آخر الشوط. طيب كيف يطوف الإنسان القدوم؟ طبعا نعطيكم السنة. الزحام يفرض عليكم أشياء أخرى ما علي، أنا أبين السنة أن أول شيء قبل أن تبدأ في الشوط الأول تضطبع، تكشف كتفك اليمين، تأتي بالرداء من هنا وتغطي بالكتف الأيسر وتكشف الكتف الأيمن. هذا 1. 2 ترمل، والرمل هو أن تسعى تركض من الحجر إلى الحجر الأسود، من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود. وإذا أردت فترمل من الحجر الأسود إلى الركن اليماني، ثم تمشي من الركن اليماني إلى الحجر الأسود، وتفعل هذا في 7 أشواط. افعل هذا مرة وهذا مرة. فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه في عمرة القضية كان يطوف من الحجر الأسود إلى الركن اليماني، ثم يمشي من الركن اليماني إلى الحجر الأسود. وهو يمشي من الركن اليماني إلى الحجر الأسود ماذا يقول؟ يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كم واحدة؟ 3، لا تضيف عليها. بعض الناس يقول وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. تسمعون الناس يقولون لا، الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا إرادة اتباع السنة. تبغى تضيف لست على السنة. الذي السنة أنك تقول هذه ال3 وتسقط. لكن هل تأثم؟ لا، ما تأثم، هذا جائز. طيب الرمل في 3 الأشواط الأولى فقط، في 3 الأشواط الأولى فقط. طيب الشوط الرابع والخامس والسادس والسابع تمشي. هل يمكن أن نطبقها في هذا الزمن؟ نعم. إذا طلعت فوق السطح أو في الدور الثاني في المبنى فتستطيع أن تسعى تأتي بالرمل. لكن في صحن الكعبة لا، ما تستطيع، زحام، وخاصة الحج. في العمرة افعله لا بأس، افعله في العمرة كذلك. لكن الخلاصة فيها أن الرمل ل3 أشواط للسعي، وأن الاضطباع في 7 الأشواط. انتهى النبي صلى الله عليه وسلم من الأشواط ال7. قال حتى إذا أتينا البيت معه استلم الركن فرمل 3 ومشى 4. أنت فاتت عليك ال3 الأولى ما رملت، زحمة أو نسيت أو شيء، وبعدين في الشوط الرابع تذكرت. سؤال لك أنت، إيش رأيك تجيب ال3 تقضيها في الرابع والخامس والسادس؟ فكرة كويسة؟ ليش لا؟ لأن هذا الفعل قد فات، الرمل فعل قد فات محله فلا يقضى. وضحت؟ فلا تقضي. قال فرمل 3 ومشى 4 ثم نفذ إلى مقام إبراهيم عليه السلام. جاء خلف مقام إبراهيم، جعل مقام إبراهيم في قبلته
ولذلك مثلا مقام إبراهيم ماخذ زاوية شوية لكن الكعبة وراءه، فأنا سأصلي هكذا واستقبل طرف من الكعبة مع مقام إبراهيم لا بأس، أو هكذا، أو تجعله في الوسط بحسب حظك، لأن الزحام يمنعكم من مثل هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قرأ: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فجعل المقام بينه وبين البيت، وصلى ركعتين صلى الله عليه وسلم. سؤال أبغى الجواب منكم: ركعتي الطواف سنة ولا واجبة؟ اللي يعرف يرفع يده. واجبة؟ سنة؟ طيب غيره؟ مستحي مني أنت؟ سنة. غيره؟ أنت؟ واجبة. أنا يظهر لي أنها واجبة وأبغى أناقشكم يا اثنين، أنتم تقولون سنة. إيش الدليل على السنية؟ إيش الدليل على أنها سنة؟ قولوا لي أنت وش الدليل على واجبة؟ صح؟ تسألون إيش الدليل؟ طيب النبي صلى الله عليه وسلم جاء خلف المقام وقال: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. تأول الآية ولا ما تأولها؟ والله قال له: واتخذوا أمر، والأمر يدل على إيش؟ على الوجوب. فتقول قبل أن تكبر انتبهوا لهذه ترى تفوتكم، تجي تكبر وتصلي ركعتين، لا، تقف أمامك مقام إبراهيم عليه السلام وراء الكعبة وتقول: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. الله أكبر. تقرأ الآية. انتبهوا. فالآن النبي صلى الله عليه وسلم استدل للقائلين بالوجوب بالآية، والآية أمر والأمر يدل على الوجوب، فما الصارف الذي صرفه؟ يلا هاتوا، أعطيكم دليل ثاني على الوجوب. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خذوا عني مناسككم، صح؟ طيب هذا منسك ولا لا؟ نعم. ما طافوا بالبيت. هل طافوا بالبيت؟ لو طافوا بالبيت لا نقل، اللي نقل النبي صلى الله عليه وسلم كان الحال يطوف يجي كذا. هنا الرجل جابر ما له دخل في الناس، يهمه شخص محمد صلى الله عليه وسلم، فهو مشغول في سرد الحديث على محمد صلى الله عليه وسلم. أما أننا 120,000 نسألهم كلهم: صليتوا ما تجي يا شيخ. عاد لا، ما هو لابد ينصر. ما هو وش الدواعي؟ ما هو محمد صلى الله عليه وسلم صلى. أكيد أنهم صلوها. أنا أقول صلوها وأنت تقول ما أدري. أنا أقول صلوا. ليه؟ لأن 120,000 اللي خرجوا ماذا يريد؟ أو 114,000 اللي خرجوا إيش يريدون؟ الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم صلى، إذن كلهم سيصلون. هذا الوضع الطبيعي. الأمر الثاني: الآية صريحة. أحد عنده جواب؟ ما في؟ لا أنت لا. قلت تعالوا قدامي. تفضل. يأثم؟ لا، يأثم ولا نلزمه بدم، وهذه سنناقشها وقتها إن شاء الله. إيش تعريف النسك؟ نعم. تفضل شيخ. أقل الأحوال ناس أن مؤكد عند من قال بها، أن المسألة خلافية. في علماء قالوا واجب، في علماء قالوا سنة. على قراءة واتخذوا برضه ما أعرف القراءة دي، من قرأها؟ عاد أنت تخصص، أما أنا والله ما أعرف. لكن هل تتصور النبي صلى الله عليه وسلم أورد القراءتين في الصلاة ولا قراءة بقراءة؟ فهمتني؟ قال: على كل حال الراجع عندي والله أعلم أنها واجبة. فكان أبي يقول ولا أعلمه ذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الركعتين قل هو الله أحد قل يا الكافرون، يعني يقرأ في الركعة الأولى قل يا الفاتحة مع قل يا الكافرون، وقل الفاتحة في الركعة الثانية معها قل هو الله أحد. خلاص. طيب يدعو قبلها، يرفع يديه ويدعو بعدين يصلي، أو يصلي ثم يرفع يديه ويدعو ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن الصحابة. فالأحوط تركها، إن لم نقل أنها بدعة، لكن نقول الأحوط تركها ولا نبدع أحد.
ثم رجع إلى الركن فاستلمه، وهذه سنة مندثرة. شفتوا معي؟ الآن انتهيت من طواف القدوم. طبعا إذا انتهيت من الشوط السابع غط الكتفين، لا تصلي إلا أنت بغطي الكتفين، ثم صلي ركعتي الطواف، ثم ترجع من عند المقام إلى أن تستلم الركن الحجر الأسود. طيب كيف تستلمه؟ بإحدى ثلاث: أما تقبله أو تلمسه وتقبل يدك أو أن تشير إليه. صار عندنا إيش؟ ترجع تستلمه. وهنا هل الرجوع لاستلام الركن هل هو سنة بإطلاق أم أنه سنة في طواف القدوم وطواف العمرة؟ واضح السؤال؟ فبعض أهل العلم ذهب إلى أنه سنة في طواف الوداع، في طواف القدوم وطواف العمرة. الذي يظهر لي والله أعلم أنه سنة بإطلاق. فواحد منكم ذهب إلى مكة وسكن هناك وجلس له شهر، وأراد أن يطوف لله 7 أشواط، فطاف 7 أشواط ثم صلى خلف المقام ركعتين. أقول له: ارجع فاستلم الركن، استلم الحجر حتى لو بإشارة، فالإشارة استلام مثلها مثل التقبيل. النبي صلى الله عليه وسلم قبله، أما أنت ما تستطيع فبالإشارة. طيب لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر الذي في صحيح مسلم، عندما جاء أبو ذر يريد أن يسلم وكان يتخفى، النبي صلى الله عليه وسلم طاف صلى ركعتين خلف المقام ثم رجع استلم الركن. وأيضا هذا الحديث فهو عام، فمن نفى عن غير ذلك فلا. لكن هل حكم الاستلام هنا؟ الاستلام مستحب. تفضل. الاستلام فيه مستحب. الآن وقت أذان يا شيخ. قال: ثم خرج من الباب إلى الصفا. تأذن الآن؟ أسكر؟ سكرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الفلاح لا
الحمد لله والصلاة والسلام. ثم بعد قال ثم خرج من الباب إلى الصفا. خلاص انتهيت من استلام الركن مرة أخرى، أخرج بعد ذلك إلى الصفا. فلما دنا من الصفا قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله. بعض الناس وهو يصعد على الصفا متجه إلى الصفا يقول إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. لا، تقول فقط إن الصفا والمروة من شعائر الله، أبدأ بما بدأ الله به فقط، كما في الحديث الذي أمامكم. هنا يصعد على الصفا من باب الفائدة. مكة حرسها الله، والحج كله مبني على شيئين: جبال وأحجار، هذا واحد، اثنين أودية بس. فمكة كلها أحجار وأودية، جبال وأودية. سبحان الله الذي جعل فيها هذه المتعة والسعادة والمثابة والجمال، وهي فقط جبال. ولو نظرت في جبال مكة ليس فيها أي جبل، سوداء تخوف. لكن إيش تهافت القلوب هذا إلى مكة، وجو مكة وحرها شديد، ومع ذلك سبحان الله، سبحان الذي جعل في هذه العبادة في هذا المكان العجيب ما جعل. وأيضا أودية. فتجي الطواف بالكعبة، الكعبة مبنية من حجارة، بدايتها بالحجر الأسود، وهناك الحجر الركن اليماني حجر. خلاص انتهينا. الكعبة في وادي، وهناك وادي يشق المسعى اللي هو العلامات الخضراء هذه، الآن أصبحت بلاط واختلفت، بس زمان كانت وادي حقيقي. وفي طرفها هناك جبل الصفا، وهنا جبل إيش؟ المروة. جبلان كان موجودين، الآن مسحت وبقي البناء عليها، ويسمى جبل مروة وعيد كعان. فهنا جبلين، ولا السعي بين الجبلين. إن الصفا والمروة من شعائر الله، جبال. ومع ذلك انظر إلى المعاني الرائعة المؤثرة في القلوب التي تزيد الإيمان. بإيش؟ بالطواف بين هذين الجبلين، ومع ذلك الوادي. وهذا يدلك على أن الحج من السهل الممتنع، السهل البسيط العظيم العميق. هذه حقيقة الحج. قال فبدأ بالصفا فرقي عليه حتى رأى البيت فرق عليه حتى رأى البيت فاستقبل القبلة. طريقة الناس، بعض الناس ايش يسوي؟ يقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر ويمشي لا إله إلا الله يمشي. لا، الطريقة هي التالي: تقف وتتجه إلى القبلة، وسترى في بلاط عندك يدلك على جهة الكعبة، وأحيانا ترى الكعبة، ثم ترفع يدك هكذا وتقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم تدعو طويلا، وقد تقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله، أمر سهل. ثم تعود الله أكبر 3 مرات، ثم تقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، وأنت مستقبل القبلة. ثم تدعو طويلا، ثم تكررها المرة 3، ثم تمشي على طول. طبعا المسألة هنا خلاف بين العلماء، لكن الراجح عندي والله أعلم هذا، امشي على طول. وانزل مع الصفا واتجه إلى المروة، سيمر بك الوادي وهو العلامة الخضراء الموجودة، تسعى بقوة. فالنبي صلى الله عليه وسلم عمره 63 سنة، ويسعى كما قالت حبيبة بنت أبي تجرة، تقول اشتد النبي صلى الله عليه وسلم في السعي حتى بانت ركبته من شدة السعي، وإزاره يدور على حقويه، يعني جرى بقوة. فتسعى بقوة بين العلمين أو على الخط الأخضر، هذا منطقة الوادي. طيب هل أسعى قبلها؟ لا، ما تسعى. هل أسعى بعدها؟ لا، امشي. نعم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما يقطع الأبطح شدا، يعني بسرعة، إنما يقطع الأبطح شدا. قال مثل هذا 3 مرات. طيب ثم نزل إلى المروة، يعني وصل إلى المروة، اصعد على المروة واتجه إلى القبلة،
وكرر الدعاء الذي فعلته فين؟ على الصفا. فهمتوا معي؟ في بداية كل شوط من الأشواط السبعة تفعل الذي فعلته على الصفا، تقف على المروة، تتجه إلى البيت، ترفع يديك وتبدأ بالتكبير، ثم لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، ثم تدعو، ثم تعيدها، ثم تدعو، ثم تعيدها، ثم تمشي، ثم تكررها على الصفا، ثم على المروة، ثم على الصفا، ثم على المروة. آخر مرة تفعلها على الصفا. فإذا جاء الشوط السابع وأنت على المروة لا تفعلها، خلاص انتهيت. الآية في الشوط الأول فقط، إن الصفا والمروة من شعائر الله، أبدأ بما بدأ الله به، هذا في الشوط الأول فقط. نرجع إلى الحديث. قال ففعل على المروة كما فعل على الصفا حتى إذا كان آخر طوافه على المروة. آخر شوط فين؟ على المروة. وهذا أدل دليل في الرد على ابن جرير الطبري وابن حزم حينما قال أن الطواف أن 7 أشواط، كل شوط يبدأ من الصفا إلى الصفا، يعني يطوف كم شوط؟ 14 إيش؟ شوط. فالصحيح أنها 7 أشواط تقف آخرها على إيش؟ وأن الشوط الواحد من الصفا إلى المروة شوط، ومن المروة إلى الصفا شوط آخر، بدلالة هذا الحديث حيث قال جابر حتى إذا كان آخر طوافي على المروة. لو كان آخر طوافه لكان على الصفا آخر شوط، لو أن من الصفا إلى الصفا. حتى إذا كان آخر طوافه على المروة، فقال لو أني استقبلت من أمري ما استدبرت لما سق الهدي. النبي صلى الله عليه وسلم قال أحلوا واجعلوها عمرة، قصروا وأحلوا واجعلوها عمرة. الصحابة قالوا كيف؟ ترى النبي صلى الله عليه وسلم كلمهم قبل الطواف، ثم بعد ذلك بعد أن وقفوا أنهوا السعي بين الصفا والمروة وأتوا إلى المروة فقال قصروا، أي الذين يريدون أن يكونوا مفردين. يقول لا أحد يفرد، كل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا ولا واحد يفرد، كلكم اقلبوا تمتع، إلا من ساق الهدي وهو قارن يبقى قارن، من ساق الهدي. فقال قصروا وأحلوا واجعلوها عمرة. قالوا يا رسول الله كيف نجعل عمرة؟ صعبة. طيب ليش استصعب الصحابة أن يجعلوها عمرة؟ حد يعرف؟ نعم أنت. ها؟ لا. ها؟ ايش؟ نيتهم من بداية الحج، ثم أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يقلبوا عمرة. ليش أمرهم؟ لا يا شيخ، وصلوا بدري، وصلوا في 25 واحد. ها؟ 4 أحسنت 25 واحد 11 انطلقوا من المدينة ووصلوا 4 12 معهم 4 12 5 12 6 12 7 12 8 12 معهم وقت. لا أي شيء. ها؟ لا يا شيخ لا. أيوة أنت أحسنت. كانوا يرون العمرة في أشهر الحج من أفجر الفجور. النبي صلى الله عليه وسلم يقول اقلبوها عمرة. طيب هم يرون أن العمرة في أشهر الحج من أفجر الفجور، ويقولون إذا جاء صفر وبرأ الدبر فقد وجبت العمرة لمن اعتمر. هذا كلام في الجاهلية. فالآن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم هم متعودين على ماذا؟ على أنهم يحجون فقط، ما في عمرة. قبل هذه حجة الوداع ما في عمرة، ممنوع إلا في تلك السنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم أراد أن ينفي هذه البدعة فاعتمر. ولذلك عمر النبي صلى الله عليه وسلم كلها كانت في ذي القعدة. فلماذا كانت في ذي القعدة؟ لأجل أن ينفي هذه البدعة، لأنهم يرون أن العمرة في أشهر الحرم ذي القعدة وذي الحجة ومحرم لا تجوز. فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينفيها بالفعل، فأمرهم بذلك وشدد عليهم. فقالوا أنت يا رسول الله ما أحللت، أنت لازلت محرما. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو أني استقبلت من أمري ما استدبرت لم أسق الهدي. سوق الهدي منع النبي صلى الله عليه وسلم من أنه يقلب إلى عمره.
ليه؟ لأن في علاقة قوية جدا بين الهدي والتحلل. وجعلتها عمرة فمن كان منكم ليس معه هدي فليحل وليجعلها عمرة. وهنا قلب كل الصحابة إلا المجموعة الذين ساقوا الهدي. كم عددهم؟ 5 أو قريب منهم طلحة بن عبيد الله والنبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم علي بن أبي طالب حيث جاء من اليمن ببعض هدي النبي صلى الله عليه وسلم. فقام سراقة بن مالك بن جعشم فقال يا رسول الله لعامنا هذا أم لأبد؟ يعني إدخال العمرة في أشهر الحج وفي الحج، هل هذه في الأشهر الحرم هل هذه خاصة بهذه الحجة أم للأبد؟ فقال فشبك رسول الله صلى الله عليه وسلم أصابع واحدة في الأخرى وقال دخلت العمرة في الحج مرتين لا بل لأبد الأبد. فالآن نحن نتمتع ونقرن ونفرد. فالتمتع والقران ايش يعتبر؟ في عمره ولا ما في عمره؟ وفي اشهر الحج. اذن هذا نفى البدعه هذه التي قد كانت في الجاهليه. قد يقول قائل طيب وانا واحد منهم حج مفرد. قلت قد ثبت الافراد في الحج، في علماء ترى نفوا الافراد. قد ثبت الافراد في الحج بعدة أدلة. القياس الأول الإجماع، فقد ذكر ابن قدامة في المغني الإجماع على أن الحج الإفراد من أنساك الحج. الثاني حديث عيسى بن مريم في آخر الزمان، قال النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم والذي نفسي بيده ليهلن ابن مريم بفج الروحاء حاجا أو معتمرا أو ليثنينهما. حاجا يعني إيش؟ مفرد، أو معتمرا متمتع، أو ليثنينهما قال. هذا الحديث صريح جدا في أن الإفراد من أنساك الحج. والمالكية والشافعية يرون أن أفضل الأنساك الإفراد، والحنابلة يرون التمتع، والحنفية يرون القران. والحمد لله أن الله عز وجل وسع علينا فجعل الأنساك 3. لو كانت شكل واحد والله معنا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.